بيان عاجل من وزارة البيئة والإدارة المركزية للكوارث عشان ما ننزلش البحر وما ناكلش سمك. يا ترى ايه الحكاية؟ كارثة بيئية بتحصل ومحدش بيتكلم عنها. فاكرين الطحالب اللي في بورسعيد اللي خلت لون البحر أخضر وطلعوا قالوا ما تقلقوش دي طحالب غير سامة وكلها يومين وهتروح؟ الطحالب دي للأسف طلعت سامة، وده مش كلامي، ده كلام وزارة البيئة والإدارة المركزية للكوارث. الطحالب دي ممتدة مسافة 14 كيلو متر ومصدرها بحيرة المنزلة. السبب في زيادتها بالشكل ده درجة الحرارة العالية ومياه الصرف الصحي. خطورة الطحالب دي انها بتفرز سم الميكروسيستين، وده من السموم الكبدية اللي بتعيش في درجة حرارة وملوحة مختلفة في المية العذبة والمالحة، وبتتسبب في موت الأسماك الصغيرة والطيور المائية، حساسية شديدة في الجلد، وهتسبب كارثة حقيقية لو وصلت للإنسان. يا ريت ما ناكلش سمك وما ننزلش البحر اليومين دول لحد ما نشوف ايه اللي هيحصل بالظبط.